حبايبنا الغاليين في كل مكان، وحشتونا أينما كنتم، وعودة مرة أخرى لحبلو. استغفر الله العظيم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا أخواننا أنا مش عارف القناة دي اتعملت عشان خاطر هو بالضبط ولا إيه؟ طيب أسمع تصريحات حبلو. طبعا حبلو كده تصدر، يعني كله عارف طبعا مين هو حبلو، يعني مرتضى منصور يعني. طيب نسمع يقول ايه؟ يقول لعيال الزملكاويه. تمام، هو يقصد ايه؟ طبعا مش يقصد الزملكاويه لا، اللي هو يقصد ان هي الناس اللي هتحكي يعني ومش عارف ايه والحسب اللي انتم فاهمينها يعني. فهو ايه تاهم ان الناس ده هي يعملهم، قال ان هم زملكاويه يعني، ان احنا ما حدش هيعمل علينا يعني. المهم، فيقول ايه؟ يقول لعيال الزملكاويه اللي بتنتقد وتقول الزناري جميل بس ما بينطش. طب انا هخليه ينط عشان يبسطك. هيقول لك سامسون جسمه مليان ومش عارف ايه. هيقول له حاضر هقول لك ما تاكلش ملوخيه ومحشي. طبعا نادي بتاع طبيخ. استغفر الله العظيم. منتظرين يعني اذا كان رب البيت بالدف ضارب فمن شيمه اهل البيت الرقص، واذا كان الاب طبال البيت تطلع ايه. استغفر الله العظيم واتوب اليه. لا حول ولا قوه الا بالله. انا بمسك تماسك اجدع تماسك، انا بمسك تماسك اجدع تماسك، احسن تقولوا ان انا ناسي. لا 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 لا، القرع لما استوى قال لي الخيار يا لوبيا. استغفر الله العظيم، والله العظيم. يقول لك ما تاكلش محشي. طب ما انت تبطل اكل محشي، هما مش هياكلوا محشي. طيب المهم، فيقول انا مش هنخليه ياكل ملوخيه ومحشي. هيقول لك قال اصل الاداء وحش، بس عاوز اسالك هو حضرتك قال مالك؟ هو لو ابنك نجح وطلع الاول بس مش بيذاكر تفرح ولا تزعل؟ طب يقول لك قال انت، هيقول له يلا انت وهو انا بقيت نموذج وكل ايه ركز في اللي جايه دي، اهم حدا اللي جايه. هيقول لك كله بيقلدني، حتى في نادي الاهلي هيقلدوني. كنت بجتمع باللعيبه الخطيب قلدني، وبيجتمع بلعيبته ويعملوا مكافآت الخطيب يقلدني، نعمل قال مش عارف فيها واخدني قال قدوه لي. طب انا عاوز نسال بس واحد زي الاستاذ الكابتن الكبير العظيم محمود الخطيب، الراجل اللي هو يعني اللي تاريخ، واخد بالك انت؟ انا عايز نفهم يعني هيقلدك فيها. استغفر الله العظيم واتوب اليه. الله هيقلدك في السب والغلط ولا هيقلدك فيها؟ يعني راجل لي تاريخ من يوم ما قام. تمام، يقول لك انت اللي تقول محمود الخطيب يقلدني. طب محمود الخطيب يقلدك فيها؟ هيقلدك في الغلط. طب ده في حياته ما لفظ سواء خارج القناه ولا في وقت نادي ولا بعيد عن اللعيبه ولا حتى للجمهور، في حياته ما سال الجمهور. طب ده انت كل ما تطلع تقول جمهور الزمالك ده مش استغفر الله العظيم. والله العظيم يا اخواننا حقيقه علميه يعني. النادي الزمالك، نادي الزمالك ده اقتنع الجمهور بتاعه، تمام، ومشجعينه اقتنعوا به اقتناع ذاتي. بمعنى ايه؟ طبعا احنا وصغيرين كنا نتفرجوا على مسلسل بكار، تمام، كله كان يتفرج. طيب بكار مواليد كام؟ مواليد 2000، وابوه مات في سنه كام؟ مات في مواليد في حرب 73. طب تركب ازاي ده يا اخواننا طبعا والشعب. واحنا كنا عيال صغيره. استغفر الله العظيم. الله عليك يا شيخ. واحنا كنا عيال صغيره وصدقني. طب واحد ابوه مات في 73 يبقى مواليد 2000، طب تركب ازاي يعني؟ شفتوا ان انتم يعني اي حدا اطراض الكل. طبعا الشعب الجمهور الزمالك نفس النظام، والله قاموا واقتنعوا على جدودهم الكبار وهم ما عارفينش اصلا نادي الزمالك ايه. استغفر الله العظيم. حبايبنا الغاليين، بالمناسبه السعيده طبعا والبرنامج اللي خلانا حبله دخلنا النهارده في قناه باذن الله عملناها مسمينها الكلام على مين. طبعا القناه دي هي باذن الله يعني هي تعرض القفشات وحدات الضحك برضو، بس بطريقه الرسوم المتحركه يعني. نشوفوا الوضع يعني. فهنسيب لكم الرابط بتاع القناه باذن الله في وصف القناه ووصف الفيديو يعني، باذن الله اللي عايز يشترك ودعمونا هنا بلايك يا اخواننا عشان خاطر بس حبوا يعني. استغفر الله العظيم واتوب اليه. لا حول ولا قوه الا بالله.